فاحنا كبشر هنتفق ازاي؟ طب الوثيقه دي بقى هتتقدم للشعب ازاي؟ ده بقى اللي احنا بنعمل، ده احنا اللي بندور عليه، ان احنا نقدر نشوف اي حاجه تبقى الكترونيه نقدر نستفتى عليها، لان مش هقدر انزل مصر او اقول للحكومه اللي في مصر ممكن يعني تستفتوا ده بشكل شرعي بما يرضي الله، ده مش هيحصل. واحنا طبعا عن طريق السوشيال ميديا واللي بيحصل والتفاعلات اللي بتحصل والهاشتاجات بنقدر نعمل تقييم، وهنحاول نعمل حاجه انا قلت ده تحت او طول صفوفنا اي منظومه، وفي شركات بالفعل كده كبيره تقدر تعمل ده تحت رقابه دوليه وما تقدرش اي حكومه تخش فيها او تخترقها، وتبقى شركات لها مصداقيه. كويس قوي. طيب اذا فهمنا ان في وثيقه، وفهمنا ان الوثيقه دي هتطرح على الشعب، والوثيقه دي مجموعه بنود.